السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا طلاب ثانوية عامة علم رياضة وطلاب أزهر علم. أهلا وسهلا بيكم يا شباب. النهاردة إن شاء الله تعالى هنتكلم عن درس اسمه المتجهات، وده يعتبر من أهم دروس الهندسة الفراغية. طبعا أنا زي ما عودت حضرتك إن أنا لما أجي أعمل ورشة حل أو أحل تمرين على أي درس فالمفروض بنعمل زي إيه ملخص ليه وبنراجع عليه ونفهم تفاصيله إيه تاني. فاحنا ان شاء الله تعالى هنشتغل عن المتجهات. فتعالى كده مع بعض قبل ما نبدا نتكلم عن كلمه متجه يعني ايه. كلمه متجه في الاصل خالص انت واخد نوعين من الكميات، كميه قياسيه وكميه متجهه. تقول لي كميه قياسيه يعني كميه ليها مقدار فقط، لكن كميه متجهه ليها مقدار وايه واتجاه. يعني لما اجي اقول لسعادتك كميه قياسيه زي ايه، تقول لي الطول. الطول لما تيجي تقيس طول بني ادم مش محتاج ايه، مش محتاج تجيب له اتجاه. هل ده ليها معنى انك يبقى اتجاه طوله كذا؟ ما فيش الكلام ده. طوله 150 سم 160 سم 100 سم كتله. تقول لي كتلته لو انا حطيت حاجه على الميزان وايه بوزنها. تقول لي الكتله لو انت بتكلمني عن الكتله مش محتاج اتجاه. لكن لو بتكلمني عن وزن تقول لي يبقى انت دخلتني في كميه ايه متجهه، يعني ليها اتجاه، وزن، قوه، سرعه. كلمه كميه متجهه يعني ايه؟ يعني ليها مقدار وليها ايه اتجاه، سرعه، عجله، الحاجات دي يا باشمهندس. طيب انا يخصني ايه في المتجهات؟ ركز معايا. يخصني في المتجهات اول حاجه يهمني قوي اعرفها حاجه اسمها متجه الموضع. متجه الموضع لنقطه. ايه هو متجه الموضع لنقطه؟ بص يا باشمهندس، انا لو رسمت شبكه تربيعيه بالمنظر ده وحطيت عليها 1 2 3 ادي 4، ادي هنا 1 2 3 4 وهنا ايه 5، وهنا طبعا -1 -2 -3. لو انا قلت لك حط لي نقطه الف على شبكه تربيعيه ونقطه الف عباره عن 3 و4، تقول لي طب بص الالف 3 و4 يعني معنى كده س ب3، الس ب3 هي من الصاد، والصاد ب4. تقول لي همشي هنا السينات 3 واطلع 4 فهحط النقطه هنا واسمي ايه النقطه الف. لو انا عايز احط نقطه اسمها ب، تقول لي عباره عن -2 مثلا و3، تقول لي -2 و3 السين بسالب 2 والصاد ب3، السين بسالب 2 والصاد ب3، فهتيجي هنا وتحط النقطه دي. فدي اسمها مجرد نقطه، مجرد نقطه. والنقطه يا باشمهندس بيبقى ليها على الشبكه التربيعيه احداثين، احداث سيني واحداث ايه؟ احداث صادي. دي بالنسبه لي نقطه، مجرد نقطه على شبكه تربيعيه، سواء كانت الف سواء كانت ب سواء كانت ج سواء كانت في الربع الاول في الربع الثاني على محور السينات على محور الصادات، مش فارقه معايا. دي اسمها ايه؟ نقطه. تتكون من ايه على شبكه تربيعيه؟ احداثين س وايه؟ وصاد. ايه بقى متجه الموضع اللي انت بتكلمني عليه؟ بيقول لي متجه الموضع هو متجه بدايته نقطه الاصل ونهايته عند النقطه. يعني ايه يا عم؟ قال لي تعال بص يا سيدي معايا. لو انا اديتك معلش متجه زي ده كده اهو 3 و4، بس بدل ما اكتب لك الف رحت كاتبه لك كده كده، انا عملت متجه اسمه واو الف. ايه متجه واو الف ده بالظبط؟ بص يا شريف وركز معايا. ده كده متجه الموضع لنقطه الف. تقول لي متجه بدايته عند نقطه الاصل ونهايته عند النقطه الف اللي هي كام وكام؟ 3 و4. تقول لي بص يا معلم، هنا 1 وهنا 2 وهنا 3، هنا 1 هنا 2 هنا 3 هنا 4. من شويه صغيرين لما قلت لك حط نقطه الف اللي هي 3 و4 رحت قايل 3 4 ورحت حاطط هنا نقطه ايه؟ الف. لو انت وصلت الخط اللي بين الف وواو ده كده وفي الاتجاه ده كده انت عملت متجه موضع لنقطه الف. متجه موضع متجه بدايته نقطه الاصل ونهايته عند النقطه، فده بنسميه المتجه واو الف اللي المفروض احداثياته بالنسبه لي 3 وايه و4. طب انا يا مستر لو اديتك متجه تاني او عملت متجه تاني بالمنظر ده مثلا كده، وهنا كان في -1 -2 -3 وهنا يا باشمهندس -4، ودي نقطه اسمها ب. الخط اللي بيوصل واو بألف ده اسمه متجه الموضع لنقطه ب. متجه الموضع بدايته فين يا باشمهندس؟ بدايته عند واو ونهايته عند ب. تقول لي طيب لو انت بصيت لاحداثياته هتلاقي على السين نازل على -4، الصاد ب4، يبقى -4 و4. فده متجه الموضع لنقطه ب.
وده متجه الموضع لنقطة ايه؟ لنقطة ألف. يبقى متجه الموضع هو متجه بدايته نقطة ايه؟ الأصل، ونهايته عند نقطة اللي هنحط موضوعها على الشبكة أو بحدد موضوعها أو بحدد مكانها على الشبكة ليه؟ التربيعية. تمام كده؟ تمام. ممكن امصر بدل ما اقول عليه متجه الموضع ممكن اسميه قطعه مستقيمه موجهه. ما هو ده قطعه مستقيمه بس ليها اتجاه. قطعه مستقيمه ليها بدايه، يعني انا بكلمك عن المتجه واو الف تقول لي متجه بدايته واو ونهايته الف. طب ما هو دي قطعه مستقيمه ليها بدايه ليها نهايه بس ليها اتجاه، فده بيعبر عن ايه؟ عن قطعه مستقيمه موجهه اسمها واو الف. طيب الخط ده يا مستر قال لي بيعبر عن قطعة مستقيمة بدايتها واو نهايتها ب وليها اتجاه من واو لب. من واو لايه؟ لب. يبقى متجه الموضوع هو نفسه القطعة المستقيمة الموجهة. طب ما هو عشان قطعة مستقيمة يبقى ليها طول. تقول لي بص يا عم مثلا معايا لو انا جيت فرضنا ان انا رحت عايز احط المتجه الف اللي هو 3 و4 ده على شبكة تربيعية. تقول لي بص يا سيدي ركز معايا، هنا 1 هنا 2 هنا 3 وهنا 1 وهنا 2 وهنا 3 وهنا 4. طبعا لو هي نقطة هتحط نقطة 3 و4 هنا ادي ألف، دي نقطة ألف. تقول لي بس متجه اسمه ألف يبقى المفروض واو ألف كده. طيب على الرسم واو ألف بس في الكتابة عشان كل النقط بتاعت متجهات الموضع أو كل متجهات الموضع بتبدأ من عند نقطة أصل، فاحنا سهل قوي علينا نص بالواو. نص بالواو نسميه ألف نسميه ب. حتى لو عملت متجه هنا كده بالمنظر ده قدام سالب 2 مثلا وهنا عندي سالب 1 سالب 2 وهنا في ايه؟ سالب 3. ده ممكن لو انا سميته النقطه دي ج اقول لك المتجه ج عباره عن السين سالب 2 والصاد كام يا باشمهندس؟ سالب 3. طيب كده المتجه ألف لو انا سميته س وصاد طب ما هو المتجه ألف قلت لي على الرسمه ده ينفع كانه قطعه مستقيمه موجهه. طب ما القطعه المستقيمه ليها طول. الطول بتاع المتجه هنا قال لي بنسميه معيار المتجه ونقول له معيار الف ونقول له معيار ايه؟ الف. لو انت نزلت عمود كده بعد اذن ساعات قلت لك انا عايز عمود عايز طول دي تقول لي ما انا هستخدم نظريه ايه؟ تصورس دي 3 يا مستر ودي كده مستر بتساوي 4 اهي. هات لي طول دي هتستخدم نظريه فيثاغورس فانت هتعمل لي كده جاز. تربيع ده بكام؟ تقول لي ب9. تربيع ده بكام؟ ب4. حلو. طب ما هو ده بالنسبه لي مين يا باشمهندس؟ س وده بالنسبه لي ص. هيطلع الطول معايا بكام؟ ب5. تقول لي يعني معيار الف بيساوي ايه؟ تقول لي بيساوي جذر س تربيع زائد ص تربيع. ده معيار المتجه. يبقى كلمه معيار متجه يعني ايه يا باشمهندس؟ قال لي معيار متجه يعني طوله. معيار متجه يعني ايه؟ طوله. فانت لو جيت كده يا باشمهندس رحت مسمي المتجه الف. بص بقى معايا يا باشمهندس عشان افرق لك حاجه دلوقتي مهمه قوي. لو هي نقطه اسميها س وايه؟ وصاد. لو هي نقطه اسميها ايه؟ س وصاد، احداث س احداث صاد. لكن لو هو متجه الصح ما اسميها س وصاد، اسميها المركبتين الف س والف ايه؟ صاد. فلو انت حطيت دي على شبكه تربيعيه يا باشمهندس ركز معايا كده بعد اذنك، هنا 1 هنا 2 هنا 3 وهكذا، وهنا 1 وهنا 2 وهنا 3 وهنا 4 مثلا. ألف س ده يعني قيمة السين اللي هنا. يعني أنا لو واقف هنا تقول لي يبقى طول الحتة دي ألف س. طب أنا لو هنا يا باشمهندس واقف هنا تقول لي يبقى ده طول ألف ص. لو أنا وصلت ده وقلت لك هات لي طول المتجه ده اللي بدأ من عند هو وانتهى عند ألف تقول لي قصدك اسمه معيار إيه؟ معيار ألف. ومعيار ألف بيساوي جذر. تقول لي تربيع ده زائد تربيع ده يبقى ألف تربيع س زائد ألف تربيع إيه؟ ص. يبقى ده معيار إيه يا باشمهندس؟ معيار متجه يعني إيه؟ يعني طول. لو كان حاجة غير قطعة مستقيمة موجهة ممكن نقول عليها إيه؟ مقدار زي القوة. مش هنقول القوة ليها طول، لكن هنقول إيه؟ هنقول لها معيار مقدار. ماشي؟ طيب ركز بقى معايا كمان يا باشمهندس بعد إذن سعادتك. لو أنا جيت يا باشمهندس مع احترامي الكامل بقى خليت لك الشبكة ثلاثية أبعاد. بص يا عم ركز معايا نخش على اللي يخصنا بقى. لو انا عندي كده شبكه ثلاثيه ابعاد طبعا عارفين ان ده مين؟ قال لي ده محور س، وعارفين ان ده محور ايه؟ ص، وده محور ايه؟ عين. فانت سعادتك لو النقطه في الفراغ وانا اعتبرت ان ده المتجه اللي هو بدا من عند واو وراح عند الف،
خد بالك بقى لو انا نزلت الف هتنزل كده، ده المسقط بتاعها. حلو، هيقول لي بص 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 بص، دي المفروض المركبات بتاعتها دي كده النقطه الف. النقطه الف هنا هيبقى ليها 3 مركبات اللي هي الف س والف ص والف عين، بس هي كده ما بقتش نقطه، بقت المتجه اسمه واو الف او المتجه الف، لان احنا اتفقنا ان جميع المتجهات، جميع الايه؟ المتجهات بالنسبه لي ال3 احداثيات بتاعتها بنسميها ايه؟ مركبات. ده كده هيبقى طول هنا في الحته دي هيبقى الف س اللي موجوده هنا في المتجه، والحته دي يا باشمهندس هي دي اللي انت بتقول عليها صاد اللي هي بالنسبه لي الف صاد. طيب المركبه بتاعت عين تمشي كده يا باشمهندس، دي كده المركبه بتاعت عين، يبقى ال3 مركبات بتوعي س وصاد ويا باشمهندس وعين. حلو، لو انت حتى تبص سعادتك عشان تركز معايا وتفهمها، لو انا رحت جايب اقلام كده ورحت عامل كاني عامل شبكه ثلاثيه ايه؟ ابعاد، مركز معايا؟ المفروض بالنسبه لي، ركز كده معايا انا هقرب لك قوي، المفروض ان ده بالنسبه لي اللي تحت ده كده س وده ايه؟ ص. بص المفروض المتجه بينهم هنا في الحته دي يا باشمهندس اهو. تقول لي لو انت نزلت النقطه دي هتنزل فين؟ في الفراغ اهي. حلو، نشيل القلم ده يا باشمهندس، يبقى دول الثلاث مركبات ايه؟ ال3 مركبات بتوعي. يبقى انا معايا س وصاد وايه؟ وعين، وانا رحت عامل المتجه كده، المتجه كده طالع فين؟ في الفراغ. ده متجه الموضع لنقطه ايه؟ لنقطه الف. طيب متجه الموضع لنقطه الف ليه 3 مركبات زي ما اتفقنا، قلنا اللي هي ايه؟ الف س والف صاد والف ايه؟ عين. طب انا لو عايز اجيب طول المتجه ده، قصدك معيار المتجه الف، تقول لي معيار المتجه يبقى جذر مربع ال3 دول، يبقى الف تربيع س زائد الف تربيع ص زائد الف تربيع ايه يا باشمهندس؟ الف تربيع ايه. يبقى ده كده معيار ايه؟ متجه. طب يا مستر لو انا دلوقتي مثلا جه واحد قال لك ايه؟ المتجه الف عباره عن الف س والف ص والف عين، ادي ال3 مركبات بتوعي، دي اسمها مركبه المتجه في اتجاه محور السينات، في اتجاه محور ايه؟ السينات. ودي يا باشمهندس اسمها مركبه المتجه في اتجاه محور صاد. طب ودي قال لي دي اسمها مركبه المتجه في اتجاه محور عين. فممكن يجي لي سؤال مثلا يا باشمهندس المتجه أ بيساوي -3 وسالب 4 و7، مركبة المتجه في اتجاه محور س تساوي ايه؟ في اتجاه محور ص تساوي ايه؟ في اتجاه محور عين تساوي ايه؟ قال لي لو قال لك في اتجاه محور س يبقى دي المركبة يبقى بسالب 3. طب في اتجاه محور ص تقول لي يبقى هي دي يبقى -4. طب لو بيقول لي في اتجاه محور عين تقول لي يبقى ب7. صعبة اللعبة دي يا باشمهندس؟ لا مصر. تقول لي طب تعالى يا باشمهندس معايا، لو انا جيت قلت لك المتجه أ عبارة عن -3 و4 و12، فإن معيار أ يساوي ايه؟ معيار أ يعني طول المتجه. طيب انت خد بالك ان انت شلت الواو، لان احنا اتفقنا هنشيل فعلا الواو من المتجه، بس احنا عارفين ان كل متجهات الموضع دي بادئه من عند نقطه ايه؟ الاصل. واو الف واو ب واو ج واو د واو اي حاجه. تقول لي فاحنا هنشيل واو نختصرها كده مجازا. فانا لو عايز هنا اجيب معيار الالف كان بيساوي يا باشمهندس جذر، تقول لي مربع دي يبقى -3 عليها تربيع، مربع دي تقول لي 4 وعليها تربيع، زائد مربع دي يا باشمهندس تقول لي يبقى 12 عليها تربيع. هتحسب الليله دي تطلع معاك بكام؟ ب 13. يبقى معياره او طوله بيساوي كام؟ 13. لو جيت قلت لك يا باشمهندس بعد اذن سعادتك، لو المتجه أ عباره عن -3 وصفر و4، هات لي معيار أ. مطلوب مني اجيب معيار ايه يا باشمهندس؟ معيار أ. كنت بتقول لي معيار الألف بيساوي، تقول لي جذر مربع س يبقى -3 عليها تربيع، زائد مربع ص صفر عليه تربيع، زائد مربع عين تقول يبقى 4 عليه تربيع. هنحسب ده على الآلة يطلع بكام؟ ب5.
طب بص يا باشمهندس، لو جيت قلت لسعادتك المتجه أ عبارة عن -2 و3 و1، بقول لك أنا عايز معيار أ بيساوي نقط، تقول لي يبقى معيار الألف بيساوي يا باشمهندس جذر مربع، ده يبقى -2 وعليها تربيع، 3 وعليها تربيع، 1 وعليها تربيع. هتحسب ده على الآلة يا باشمهندس هيبقى 4 و9 14، يبقى يطلع جذر إيه؟ جذر 14. طب ركز معايا كمان مرة الأفكار دي. تقول لي بص يا باشمهندس، طب افرض قلت لك يا مستر أنا عايز كاف أ حيث كاف تنتمي لح أي عدد حقيقي. تقول لي بص يا باشمهندس، لو أنا عندي متجه أ عبارة عن 3 مركبات أ س وأ ص وأ ع. قال لي لو انا ضربت كاف في دي، قال لي عادي تضربه في الثلاث مركبات، يعني دي ينفع تتكتب أ في اتجاه س وكاف في أ ص وكاف في أ ايه؟ في أ ع. عادي جدا خالص، مفيش مشكلة خالص. طيب يا مستر، لو انا معايا متجهين، متجه اسمه أ المركبات بتاعته أ س وأ ص وأ ع، ومتجه تاني اسمه ب عبارة عن ب س وب ص وب ع. وانا بقول لك انا عايز أ زائد ب، المتجه أ زائد ب. تقول لي هاجي اجمع المتجهين دول. طب يتجمعوا ازاي؟ بجمع مركبات س مع بعض ومركبات ص مع بعض ومركبات ع مع بعض. يعني انا جوه ده هكتب ايه؟ أ س زائد ب س وأ ص زائد ب ص وأ ع زائد ب ع. يبقى انا هجمع السين مع السين، الصاد مع الصاد، العين مع العين. مفيش ادنى مشكله خالص بالنسبه لي. صعب الكلام ده؟ لا يا مصر. طب افرض ضربت ده وهجمعه، عادي اضربه واجمعه، هضربه واطرحه زي ما يجي معايا في السؤال، مفيش مشكله. ركز، هنروح نحل على الجزء ده ونرجع تاني. بص بقى معايا يا باشمهندس كده. اول سؤال عندنا بيقول لك ايه؟ اذا كان المتجه أ، اذا كان المتجه ايه؟ اذا كان المتجه أ عباره عن 4 و3 و2، وبيقول لك والمتجه ب عباره عن -1 وسالب 2 وسالب 3. جه بيقول لك ايه؟ انا عايز 3 أ زائد 2 ب. 3 أ زائد 2 ب. يبقى انا كده هضرب الالف في 3. اضرب لي ده في 3 كده يا باشمهندس، تبقى 12 و9 صح كده و6 زائد 2 ب. تقول لي هضرب ده كله في 2، فده يبقى -2 وسالب 4 وسالب 6. اجمع كده يا برنس. تقول لي تعال، س مع السين ب 10 والصاد مع الصاد ب5. طب العين مع العين تقول لي بصفر. يبقى المفروض ان ايه؟ المتجه اللي طلع يبقى 10 و5 وصفر. تقول لي يبقى المفروض الاجابه بتاعتي هي ده 10 و5 وايه؟ وصفر. طيب السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول ايه؟ بيقول لك اذا كانت أ تساوي 2 وسالب 3 وصفر، تمام؟ والمتجه ب بيساوي 4 وسالب 2 وصفر، وج تساوي -6 وصفر و3. عايز ايه يا باشمهندس؟ قال لي بيقول لي فإن 2 أ ناقص نص ب زائد تلت ج. 2 أ ناقص نص ب زائد تلت ج. تقول لي بص يا عم، 2 أ زائد ناقص نص ب زائد تلت ج. بالراحه يا عمنا كده. 2 أ يعني انا هضرب ده في 2 صح كده؟ تعالى يا باشمهندس معايا. لو انا هضرب ده في 2 هيبقى 4 وسالب 6 وصفر ناقص نص ب. اكتب ناقص واضرب الب في ايه؟ في نص. لو ضربت دي في نص، نص الاربعه تقول لي 2 ونص دي يبقى -1 ودي صفر زائد تلت ج. يبقى انا هضرب الجيم دي في تلت. تقول لي هو عامل كده، دي لو اتضربت في تلت -2. صفر في اي حاجه بصفر. طب تلت في دي تبقى بواحد. جمع يا سيدي وقول لي الناتج بكام؟ 4 ناقص 2 2 مع -2 تطلع صفر. طب -6 ناقص -1، سالب في سالب بموجب يا جن، انا باخد الصاد مع الصاد. سالب في سالب بموجب، تقول لي يبقى -6 مع موجب 1 تبقى -5 مع صفر، تقول لي يبقى -5 اهي. طيب صفر ناقص صفر، تقول لي صفر. طيب مع الواحد زائد الواحد، تقول لي يبقى 1. يبقى المفروض انا ادور في الاختيارات عليه صفر وسالب 5 و1. تقول لي الاجابه عندي اهي
الاجابه عندي ب. تمام. تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول ايه؟ بيقول لك اذا كانت الف تساوي 1 وسالب 1 و2 وب متجه عباره عن 0 و2 وسالب 3. تمام. وج عباره عن سالب 2 و1 و0. انت عايز ايه؟ بيقول لك انا عايز معيار 3000. حلو. زائد ب ناقص ج. تمام قوي يا باشمهندس. تمام. حلو. بص يا جيم، انت مش هتقدر تجيب معيار لكل ده غير لما تطلع اللي جوه الاول، تطلعه على شكل ايه؟ متجه. فانت لازم تطلع 3 أ زائد الب ناقص الج. لو انا قلت لك 3 أ تقول لي ما هضرب ده في 3 اهو، يبقى ده في 3 يبقى 3 وسالب 3 و6. اقول لك تمام. زائد الب تقول لي يبقى زائد. تعالى معايا. الب ما اتضربتش في حاجه يبقى 0 و2 وسالب 3. ناقص الجيم تقول لي يبقى ناقص واكتب الجيم سالب 2 و1 و0. تمام كده يا معلم؟ تمام. لم بقى. 3 زائد 0 ب 3 سالب في سالب بموجب يبقى 3 زائد 2 5 وسالب 3 مع 2 سالب 1 مع ده سالب 1 وسالب 1 يبقى سالب 2 و6 زائد سالب 3 ده 3 بلس 0 طبعا ب 3. يبقى انا في كده طلعت يعتبر متجه جديد كان اسمه دال. اسمه ايه؟ اسمه اي حاجه بعيد عن دول يا باشمهندس. طب انا عايز معياره، تقول لي معياره يبقى جاز مربع السين يبقى 25 زائد مربع صاد ب4 زائد مربع ده ب9. الليله دي هتطلع معايا بجاز 38. جذر 38 هي المفروض الاختيار الاول، بس دي معلش يا شباب مكتوبه جذر 38. المفروض دي الاختيار كده، هو ال8 بس كده بتبرع حقك عليه. ماشي؟ طيب السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس ركز معايا. بيقول المثلث أ ب ج فيه أ كذا ب كذا ج كذا د منتصف ب ج. ده المنتصف ايه؟ ب ج. عايز أ د. قبل ما اشرح أ د تعالى هفكرك بحاجه مهمه قوي. بص يا معلم، ركز معايا قوي. لو انت عندك متجه اسمه أ ب، متجه اسمه ج د، متجه اسمه د ه، لو المتجه بتاعي بحرفين يعني انا اتحركت من نقطه أ لنقطه ب. لو انا عايز المتجه أ ب، قال لي المتجه أ ب بيساوي ب ناقص أ. يساوي ايه؟ ب ناقص أ. طب يبقى انا لما اجي افك أ ب تقول لي يبقى ده ب ناقص أ. طب المتجه ج د تقول لي يبقى د ناقص ج. تمام. طب المتجه د ه تقول لي يبقى ه ناقص الد. لو المتجه بتاعي بحرفين بالمنظر ده، بدأ من نقطة راح لنقطة، يبقى كأنك بتطلب مني أجيب إزاحة، فالإزاحة بتساوي إيه؟ متجه الموضع النهائي ناقص متجه الموضع إيه؟ الابتدائي. فأنت تعتبر الثانية ناقص إيه؟ الأولى يا باشمهندس. تقول لي طب تعالى بقى معايا واسمعني كويس. هو هنا بيقول لك إيه؟ بيقول لك أ كذا ب كذا ج كذا د منتصف ب ج. طب أنا لو رسمت مثلث بالمنظر ده، ركز معايا بعد اذنك. ادي أ، ادي ب، ادي ج. انا معايا الأ 1 و2 و3 ومعايا الب 0 وال1 وال2. حلو. وبيقول لك الجيم عباره عن 2 و1 و0. ده المنتصف ب ج، هنعتبر الدال هنا د منتصف ب ج اهي. فدي تعتبر قد ايه؟ تعرف تجيب له نقطة د؟ دي خدناها في تاني حصة مع بعض. منتصف أي قطعة مستقيمة لو أنا عايز أجيب نقطة المنتصف كنت بقول إيه؟ مجموع السينات على 2، مجموع الصادات على 2، مجموع العينات على 2. فأنت هتقوم قايل لي كده مجموع السينات على 2 0 و2 2 على 2 فيها الواحد. مجموع الصادات 1 1 2 على 2 فيها الواحد. مجموع العين 2 و0 2 على 2 فيها الواحد. يبقى احداثيات دي بالنسبه لي 1 1 1. لو انا رحت موصل ده كده وعملته متجه، المتجه ده اسمه ايه يا باشمهندس؟ قال لي اسمه أ د. اسمه ايه يا باشمهندس؟ أ د. طب المتجه أ د بيساوي ايه؟ قال لي بيساوي د ناقص الألف. تقول لي يبقى يا مستر كده هروح اجيب أ د يساوي
الدال يا عم طلعتها لك واحد وواحد وواحد ناقص الألف واحد واثنين وثلاثة. فأنا لما أقول لك عايز المتجه ألف د يساوي تقول لي هطرح ده ناقص ده، واحد ناقص الواحد صفر، واحد ناقص اتنين سالب واحد، واحد ناقص التلاتة تقول لي سالب اتنين. أنا كده جبت إيه؟ جبت المتجه. عايز معيار ألف د تقول لي يبقى جذر تربيع ده بصفر زائد تربيع ده واحد زائد تربيع ده 4 يبقى جذر إيه؟ جذر 5. يبقى المفروض الإجابة بتاعتي هتكون إيه يا باشمهندس؟ هتكون ألف أهي. تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول إيه؟ بيقول لي إذا كان ألف ب متجه بيساوي سالب 3 س زائد 3 ص زائد 7 ع وب ج بيساوي ص زائد 5 ع فإن معيار ألف ج يساوي. طيب قبل ما أشرح الحتة دي هفكرك بحتة مهمة شوية. حتة مهمة شوية. بص يا معلم وركز معايا قوي شوية. عندي متجه مهم قوي اسمه متجه الوحدة. متجه ايه يا باشمهندس؟ الوحدة. ايه متجه الوحدة؟ قال لي ده متجه معياره يساوي الواحد الصحيح. متجه الوحدة متجه معياره يساوي ايه؟ الواحد الصحيح. زي ايه مثلا؟ قال لي بص المتجه ده ألف عبارة عن سالب 3 على 5 و4 على 5 وصفر. هات لي معياره. تقول لو انا قلت لك انا عايز معيار ألف، عايز ايه؟ معيار ألف. تقول لي يبقى جذر تربيع ده يا باشمهندس ب 9 على 25 زائد تربيع ده مصر 16 على 25 زائد صفر. تقول لي لو انت حسبت ده هتلاقيه بواحد. فده كده يعتبر بالنسبه لي اسمه متجه ايه؟ قال لي متجه واحد. طب هدي لك متجه تاني اسمه ألف عباره عن واحد على جذر 2 ونص وسالب نص. هات لي معيار المتجه ده كده. قال لي تعالى لو انا جبت معيار ألف هتقول لي جذر. تقول لي ده لو ربعته يبقى نص زائد ده لو ربعته يبقى ربع زائد ده لو ربعته يبقى ربع. احسب ده كده هتلاقيه واحد وجذر الواحد واحد. فده برضه يعتبر متجه ايه؟ متجه واحد. متجه ايه؟ واحد. عشان كده بقى يا باشمهندس عندي 3 متجهات وحده مهمين قوي. متجه الوحده اسمه س وده اسمه متجه الوحده الاساسي في اتجاه السينات. في اتجاه يا باشمهندس السينات. ركز معايا. ده لو انا عايز افكه بالمركبات يبقى تقول لي متجه الوحده في اتجاه مين؟ السينات. يبقى واحد وصفر وصفر. ده كده بالنسبه لي متجه الوحده الاساسي في اتجاه السينات. طب عندي متجه ص. المتجه ص ده اسمه ايه؟ قال لي اسمه متجه الوحده في اتجاه الصادات. في اتجاه يا باشمهندس الصادات اللي هو ينفع افكه صاد بيساوي صفر وواحد وصفر. كده انت عرفت اللعبه. يبقى التالت بقى متجه الوحده عيب. قال لي ده اللي هو يبقى صفر وصفر وواحد. ده يبقى ايه يا عم؟ قال لي ده يبقى متجه الوحده في اتجاه محور عين. في اتجاه محور ايه؟ عين. حتى انت يا باشمهندس بعد اذنك لو رحت راسم شبكه ثلاثيه ابعاد بالمنظر ده. هنا محور ايه؟ س. هنا محور ايه؟ ص. هنا محور ايه؟ عين. صح كده؟ اه. بص لو انا حطيت لك الواحد هنا تقول لي بص ده كده المتجه س. متجه الوحده في اتجاه السينات اللي احداثاته ايه؟ على محور السينات. تقول لي يبقى واحد وصفر وصفر. طب هنا لو حطيت واحد هنا تقول لي ده كده المتجه اللي بدأ من هنا رايح لدي. قال لي ده متجه الوحده في اتجاه الصادات اللي هو احداثياته ايه؟ صفر وواحد وصفر اللي هو صاد اهو. وده اللي هو ايه؟ س. طب انا حطيت واحد هنا على العين تقول لي يبقى ده كده متجه الوحده في اتجاه ايه يا باشمهندس؟ في اتجاه العين اللي هو صفر وصفر وايه؟ واحد. قال لي متجهات الوحده دي ممكن امثل بيها اي متجه. ازاي؟ قال له انا كتبت لك المتجه ده 2 و4 و5. قلت لك اكتب لي دول بدلاله س وصاد وايه وعين اللي هم متجهات الوحده الاساسيه. تقول لي الف تساوي دي س تقول لهم اعمل لي كده 2 س زائد 4 صاد زائد 5 عين. فلو جيت قلت لك مثلا متجه الف عباره عن 2 وسالب 3 وسالب 7 واكتب لي دول بدلاله س وصاد وعين متجهات الوحده الاساسيه. تقول لي يبقى 2 س ناقص 3 ص ناقص 7 عين.
طب لو جيت اديتك يا باشمهندس متجه زي المتجه أ اللي هو عبارة عن 2 وسالب 4 وصفر، بقول لك اكتب لي ده بمتجهات الوحدة الأساسية، اللي يبقى أ بيساوي 2 س ناقص 4 ص ومفيش عين، اوعى تقول لي صفر عين. طب أنا لو قلت لك يا باشمهندس اكتب لي أ عبارة عن 3 وصفر وسالب 5، تقول لي يبقى المتجه أ عبارة عن 3 س شاطر الله ينور عليك ناقص 5 عين، عشان دي الصاد بايه؟ الصاد بصفر. تمام؟ كل دي تفاصيل عايز اعرفها، منتجات وحده ومنتجات الوحده الاساسيه، وازاي اكتب منتجع بدلاله س وصاد وعين منتجات الوحده الاساسيه. طيب ركز معايا كده، في حاجات انت خدتها معلش يا شباب في اولى ثانوي هنعيد عليها، مهمه قوي بالنسبه لي. ده مثلث اسمه أ ب ج. حلو؟ لو انا قلت لك يا باشمهندس أ ب متجه زائد ب ج متجه، أ ب زائد ب ج، تقول لي أ ب زائد ب ج يديني أ ج، ايه اللي هي قانون ايه؟ قانون الازاحه، اقصر بعد بين نقطه البدايه ونقطه النهايه. انا مشيت كده وكده، يا عم كنت مشيت كده على طول وريحتنا. تقول لي فأ ب زائد ب ج، طب خد بالك بقى بتلاقي دي زي دي بتلم دي. يعني انا قلت لك بعد اذنك أ د زائد د ه، تقول لي مش دي زي دي، يبقى لمها أ ه، ألمها يا باشمهندس أ ه. لو جيت قلت لك م ل زائد ل ن، تقول لي يبقى خلاص عرفتها م م ن. تمام كده يا باشمهندس؟ تمام. انا بديك ملخص نلم بيه الدنيا برضه عشان نحل بيه التمارين. تعالى معايا كده يا باشمهندس، الحته بقى اللي انا كنت بشرحها لك بتاعه جمع المتجهات. هو هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك أ ب تساوي سالب 3 س زائد 3 ص زائد 7 ع. طيب بص كده يا باشمهندس، انا كده أ ب متجه ينفع اكتبه على شكل مركبات اللي هي سالب 3 و3 و7. طيب بيقول لك ب ج متجه يا باشمهندس، ب ج متجه بيساوي، تقول لي مديني ص زائد 5 ع، تقول لي يبقى س بصفر. طب والصاد بواحد، طب والعين تقول لي بخمسه. كده انا كتبت لك المتجهين دول أ ب وب ج. هو عايز بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عايز معيار أ ج، وانا اجيب لك معيار أ ج يا راجل يا طيب. أ ج نقدر نفكها أ ب زائد ب ج، ركز معايا. أ ب اهو يا مستر، تقول لي تمام. اللي هو بالنسبه لي اقدر اشيل أ ب واحط بدلها سالب 3 و3 و7 زائد ب ج اللي هي مصر اللي هي صفر وواحد وخمسه. فلو جمعت دول يا باشمهندس سالب 3 مع دي تبقى سالب 3، و3 مع 1 تبقى 4، و7 مع 5 تبقى 12. كده انا جبت متجه اسمه أ ج. هو عايز المتجه ولا معياره؟ عايز معيار أ ج. اقول له معيار أ ج يا باشمهندس يساوي جذر، هربع ده يا باشمهندس يبقى 9، هربع ده يبقى 16، هربع ده يبقى 144. احسب ده يا باشمهندس يطلع كام؟ يطلع 13. يبقى الاجابه بتاعتي هتكون ايه؟ هتكون د. تمام كده؟ تمام. ركز معايا جدا. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول اذا كان أ ب 3 وصفر و4 وأ ج سالب 5 وسالب 2 وسالب 3 تمثلان ضلعان في المثلث أ ب ج. لو انا رسمت مثلث زي كده، ادي أ ادي ب ادي ج، ركز معايا. لو انا فرضت ده أ ب ده ضلع وأ ج ده ضلع، هو قال لك تمثلان ضلعان في المثلث أ ب ج اهو يا عم، فإن طول المتوسط الخارج من أ، المتوسط الخارج من أ، الخارج من أ يبقى كده، وكلمة متوسط يبقى مرسوم من الراس على منتصف القاعدة أو منتصف الضلع المقابل. وخد بالك إن المثلث فيه 3 متوسطات، أقدر أرسم متوسط كده بس ينزل على منتصف أ ب، أقدر أرسم متوسط كده بس ينزل على منتصف أ ج. طيب تعرف تجيب لي أ د بأسهل طريقة ممكنة؟ يا مستر، هدي لك قاعدة وركز معايا فيها تخص جمع المتجهات. لو عندك مثلث يا باشمهندس اسمه أ ب ج، وده المنتصف وده ليه؟ منتصف. لو أنا محتاج أجيب أ د المتجه ده
افتكر الكلمة دي مهمة أوي. تقول لي لو ده متوسط يعني بنص في القاعدة، أقول لك على طول أ ب زائد أ ج ده زائد ده 2 من ده، يعني ده بيساوي 2 أ د. أ ب زائد أ ج بيساوي إيه يا باشمهندس؟ 2 أ د. دي قاعدة في الأصل خالص كانت موجودة في أولى إيه؟ في أولى ثانوي. تقول لي طيب افتكر القاعدة دي بس ده يكون إيه؟ متوسط. طب افرض يا مستر بعد إذن سعادتك كتبها لي ب أ متجه زائد ج أ متجه، قال لي لو بدأها بالعكس أنا كمان هبدأها له بالعكس، تقول له تبقى بتساوي 2 د أ متجه، لأن دي متجهات فلازم أكون مثبت اتجاه أنا شغال إيه يا شباب؟ شغال عليه متجه صح. طيب هي القاعدة دي يا مستر هقدر استخدمها في السؤال اللي فات؟ تعالى بص كده معايا يا باشمهندس وركز معايا. بص يا سيدي، انا دلوقتي ده بالنسبه لي مثلث، هو بيقول لك انا عايز ايه؟ عايز طول المتوسط الخارج من أ. تقول لي طب ما هو كده يبقى طول أ د، وطول أ د يعني معيار أ د. طب اجيب لك معيار أ د ده ازاي؟ تقول لي استنى، انا لسه واخد حاله القاعده ده زائد ده 2 من ده، يعني المفروض أ ب زائد أ ج بتساوي 2 أ د. فانا عندي أ ب متجه، ركز يابا، أ ب متجه عباره عن ايه؟ 3 وصفر و4، وأ ج مديهاني -5 وسالب 2 وسالب 3، والمفروض الكلام ده كله بيساوي 2 أ د. طب انا لو جمعت دول تقول لي بص يا سيدي 2 3 مع سالب 5 تبقى سالب 2، صفر مع سالب 2 بسالب 2، طب 4 مع سالب 3 تقول لي يبقى 1. هقول لك الكلام ده بيساوي 2 أ د، هقول لك تمام. طيب لو انا جيت سعادتك بعد اذنك يعني خدت، معلش وركز معايا، قسمت كله على الاثنين عشان اطلع أ د، عشان اطلع يا شباب أ د، قسمت ده على الاثنين دي تبقى سالب 1 وسالب 1 ومعايا نص. طيب هو عايز المتجه ولا عايز معياره؟ هو قال طول المتوسط. طول المتوسط يعني ايه؟ يعني معيار. تقول لي يبقى معياره، يبقى هو كده بيقول لك انا عايز معيار أ د، تقول لي يبقى هعمل جذر تربيع ده بواحد تربيع ده بواحد زائد تربيع ده بربع. طب دول 2 وربع يعني 9 على 4 يبقى 3 على 2 يعني 1 ونص. احسب الجذر، تقول لي يبقى الاجابه بتاعتي هي يا باشمهندس. سهله وبسيطه ان شاء الله. طيب السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول اذا كان أ ب، ركز يا باشمهندس، بيساوي 2 س ناقص 3 ص، تقول لي لما تريح دماغك واكتبها 2 وسالب 3 والعين بصفر. طب ج ب متجه، ج ب متجه يساوي ايه؟ قال لي ج ب مدياني س ناقص ص ناقص ع، تقول لي س ناقص ص ناقص ع يبقى 1، الس بواحد والصاد بسالب 1 والعين بسالب 1. عايز ايه يا عم؟ قال لي بيقول لي انا عايز ج أ. طب انا لو حبيت افك ج أ مجموع متجهين تبقى ايه؟ تبقى ج ب زائد ب أ، عشان لما اطير دول تطلع ج أ. تمام؟ يبقى ج أ تبقى ج ب زائد ب أ تطلع ج أ. طب انا ج ب يا مستر معايا بكام؟ اهو ج ب يا باشمهندس، تقول يبقى 1 سالب 1 وسالب 1 زائد. طب الب أ تقول لي هي دي اسمها ايه؟ قال لي دي اسمها ب أ، سوري أ ب. تقول لي أ ب بس انا عايزها ب أ. لو انا عايزها ايه؟ اخليها ب أ، قلبت المتجه قال لي اتغير اشاراته، يعني دي تبقى سالب 2 و3 وصفر. تقول لي يبقى انا لما اجي اروح اعوض مكان البي أ، اوعى تعوض بده وتقول لي ما هي لا، المتجه أ ب بيساوي سالب ب أ، اي متجه بقلبه بغير ايه؟ بغير اشاره. فيبقى ب أ هجمع دول يبقى سالب 2 و3 وصفر، فيطلع معايا المتجه ج أ يساوي، تقول لي ده زائد ده سالب 1 1 مع سالب 2 وسالب 1 مع الثلاثه تبقى 2 وسالب 1 مع صفر تبقى سالب 1. طب هو جايبها لي بدلاله س وصاد وعين، تقول لي يبقى دي سالب س زائد 2 صاد ناقص عين، وادور على دي في الاختيارات. سالب س زائد 2، طيب دي هتطلع ايه يا باشمهندس؟ دي هتطلع أ اهي يا باشمهندس. تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول اذا كانت المتجهات أ ب، حلينا زيها يا باشمهندس، حلينا زيها. أ ب
بتساوي كذا. طب استنى يا عم، انا اقول لك ا ب تساوي، تقول لي اكتبها لي بدلاله س وصاد وعين. لا، ريح دماغك، اكتبها لي مركبات. يبقى الس بايه؟ 3، الصاد مش موجوده بصفر، العين تبقى -3. طب هو اداني متجه اسمه ا ج. ا ج اهي يا باشمهندس. تقول لي ا ج بدلاله س وصاد وعين؟ لا، انا هكتبها مركبات. يبقى 1 وسالب 2 1. بيقول لك اذا كان المتجهين دول هما ضلعان في المثلث ا ب ج. طب تعالى نرسم كده يا باشمهندس. لو انا رسمت مثلث، ادي ا، ادي ب، ادي ايه؟ ج، وانا عايز ارسم متوسط اهو، هنفرضه ده. يبقى ده كده ادي ا ب وادي ا ج. بيقول لك ايه؟ فان طول المتوسط المرسوم من ا يقصد مين؟ ا د. طب ما انا عارف القاعده اللي قالها لي مستر محمود، ده زائد ده 2 من ده، يعني المفروض ا ب زائد ا ج بتساوي 2 ا د. صح ولا ايه يا شباب؟ طبعا يا مستر. ركز بس انت يا عم، هتيجي معاك زي الفل. تقول لي ده الكلام بيساوي 2 ا د. طب ا ب، تقول لي ما هو قدامك 3 وصفر وسالب 3. طب وأ ج، أقول لك أهو يا باشمهندس 1 وسالب 2 وإيه يا باشمهندس 1. لو أنا جيت قلت لك بقى 2 أ د دي تساوي إيه؟ تقول لي هجمع دول. تقول لي يبقى 4 هجمع السين مع السين، الصاد مع الصاد -2، العين مع العين -2. طب أنا لو قلت لك أنا عايز أ د لوحدها، تقول لي هقسم ده كله على 2. تقول لي يبقى 2 -1 وسالب 1. طب انا عايز بقى معياره اللي هو طول ا د. تقول لي بقول لك جذر تربيع ده 4 زائد تربيع ده ب1 زائد تربيع ده ب1 يبقى جذر 6. جذر 6 يا باشمهندس، يبقى الاجابه بتاعتي هتكون ب. تمام كده يا باشمهندس؟ تمام. ركز يا باشمهندس، الموضوع سهل والله. طيب بص يا جماعه، السؤال ده بيقول ايه بقى؟ بيقول اذا كان ا 7 وسالب 1 و8. ا 7 وسالب 1 و8، وب بتساوي 11 و2 وسالب 4. بيقول لك انا عايز معيار ا ب. تقول لي طب انا قلت لك ايه؟ لو انا قلت لك انا عايز معيار ا ب، يبقى الطبيعي ان انا اعمل ايه الاول؟ اطلع ا ب، صح؟ لو انت يا باشمهندس طلعت الالف ب هتعرف تجيب ايه؟ هتعرف تجيب معيارها. فانا الاول يا باشمهندس اقول لك ايه؟ ا ب متجه. طب ا ب احنا اتفقنا بتساوي ب ناقص ا. طب البيئة هي يا باشمهندس تبقى 11 و2 وسالب 4 ناقص الالف اللي هي يا باشمهندس 7 وسالب 1 و8. لو جيت طرحت ده ناقص ده، تقول لي يبقى هطرح السين ناقص السين والصاد ناقص الصاد والعين ناقص العين. 11 ناقص 7 تقول لي 4. طب و2 ناقص سالب 1، يبقى قصدك سالب في سالب بموجب، يبقى 2 زائد 1 تقول لي 3. طب نخش على العين، سالب 4 ناقص 8 تقول لي سالب 12. كده انا طلعت المتجه اسمه ا ب. طب انا عايز ا ب ولا عايز معياره؟ فانت هتقول لي معيار ا ب. تقول لي يبقى جذر، هربع دي يا باشا 16، هربع دي يا باشا تقول لي 9، هربع دي يا باشا تبقى 144. احسب الليله دي بكام؟ 13. يبقى الاجابه عندك ده. تمام؟ تمام. روح معايا للسؤال اللي بعده. بيقول اذا كان ا متجه بيساوي -3 و7 و8، عايز ايه؟ قال لي عايز معيار ا. طب انت معاك المتجه ا، قال لي قدامك اهو، تقول لي يبقى جذر. هحسب دي تربيعها 9، تربيع دي 49، تربيع دي يا باشمهندس 64. نجمع كده دول 110 و13 123 123 و9 142. 123 استنى كده، دي كده دي 113 113 و9 113 و9 تبقى جذر 122. وطبعا 122 ملهاش جذر، يبقى الاجابه بتاعتي هتكون ايه؟ هتكون دي. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول اذا كان مديك ا عباره عن 5 س ناقص 4 ص زائد 2 جذر 2 عين. طب انت عايز ايه؟ بيقول لي انا عايز معيار ا. تقول لي ما انا اقدر اكتب دي مركبات، يبقى 5 وسالب 4 و2 جذر 2. فلما اجي اقول لك يا باشمهندس انا عايز معيار الالف، تقول لي يبقى جذر تربيع دي ب 25، تربيع دي ب 16 و2 جذر 2 تربيعها 8. احسب دي 25 دي ب 49 يبقى ب 7. صح كده؟ ايوه. يبقى الاجابه بتاعتي ايه؟ هتبقى ب. سؤال سهل قوي يعني.
حلو. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس هنا بقى عايز اعلمك حاجه، ركز في اللي اقوله لك. هنروح الاول؟ لا، احنا هنروح هنا. بص يا عم، لو انا جيت قلت لك يا باشمهندس خد مني القانون ده، معيار كاف في ألف تساوي ايه؟ قال لي لو عندك عدد مضروب في متجه جوه معيار وعايز اخرجه بره، قال لي لازم يخرج في مقياس. لازم يخرج فيها يا باشمهندس في مقياس. تقول لي يعني المفروض يبقى مقياس كاف في معيار ألف. مقياس ليه؟ المفروض اللي يخرج ده يخرج قيمة موجبة، أصلا المعيار طول والمعيار قيمة ايه؟ موجبة، فما ينفعش يخرج منه عدد بالايه؟ بالسالب. ولو ده بالسالب واتضرب في معيار، ازاي يبقى طول بالسالب؟ ده معيار. تقول لي بص يا عم، يعني مثلا لو جيت قلت لك معيار سالب 3000 تقول لي بص، لو خرجت السالب 3 بره تبقى 3، لان كده حطيت يعتبر على المقياس بيطار السالب في معيار 1000. حلو الكلام؟ لو انا قلت لك معيار 5000 وعايز اخرج الخمسه بره، 5 في معيار 1000، ما كده كده موجب. لكن لو جيت قلت لك يا باشمهندس كاف في معيار كاف في المتجه ألف وعايز اخرج الكاف دي بره، قال لي بص ليها طريقه من اتنين، يا اما تحطها في مقياس وتكتب متجه ألف زي ما هو، اللي هو القانون ده اصلا يا باشمهندس معايا، يا اما ايه بقى؟ لو انا عايز اكتبها كاف، قال لي ما انا ما اعرفش كاف موجب وسالب، قال لي طالما ما تعرفش لازم تحط قدامها موجب وسالب. يبقى انت كده يا باشمهندس لازم لو اي رمز مجهول خرج من معيار فانا ما اعرفش موجب وسالب، تحط له موجب وايه؟ وسالب، كانك حطيت عليه مقياس. ماشي يا باشمهندس؟ تمام. اوعى دي تغيب عن عينك. حلو، ركز كده بقى معايا وتعالى لي. هروح للسؤال ده، بيقول لك اذا كان معيار الف بيساوي 8، معيار سالب 5 الف يساوي ايه؟ طيب انا اقدر اخرج السالب 5 بره بس تبقى 5 رقم قصادي بالسالب بس يخرج بالموجب في معيار الف. طب ما انا اقدر اكتب الخمسه زي ما هي واقول اشيل معيار الف واحط بدل معيار الف كام؟ 8 اهي. تقول لي يبقى 40، لا دي 40 بس، 40 بس اهي، مش موجب وسالب. تمام يا باشمهندس؟ تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس وركز معايا تاني، بيقول إذا كان معيار 4 ألف بيساوي معيار 3 كاف في المتجه ألف، عايز إيه بقى؟ بيقول لك أنا عايز كاف، أنا عايز كاف. تقول لي طب أنا لو خرجت الأربعة دي بره يبقى جوه معيار ألف. حلو، الأربعة دي رقم ورقم موجب خرج بره موجب. هنا دي بقى الحلوة دي يا باشمهندس، التلاتة كاف دي أنا عايز أخرجها، بس دي كده بالنسبة لي مجهول. فلو أنا عايز أخرجها بره تقول لي أحط عليها مقياس، يا إما أحطها موجب وسالب. هوريك لو عملتها مقياس كده، مقياس 3 كاف وجنبيها معيار ألف، أصل ده يا باشا خارج من معيار، والمعيار يعني طول يبقى لازم يكون بالموجب. تقول له طب بص يا عم معايا وركز، لو انا قسمت لك المعادله كلها على معيار الف يمين وشمال هيتفضل معايا مقياس 3 كاف بتساوي 4. لو جيت قلت لك حل لي المعادله دي تقول لي يبقى 3 كاف اللي جوه ده بيساوي ايه؟ قال لي موجب او سالب 4. ممكن يكون بالموجب وممكن يكون بالسالب، لان انا لو جيت قلت لك يا باشمهندس مقياس 4 هترد عليا تقول لي 4، مقياس سالب 4 ترد تقول لي عليه 4. لكن لو قلت مقياس س تساوي 4، س اللي جوه بكام؟ قال لي يبقى س بيساوي موجب او سالب 4. فانا هنا هقسم على الثلاثه يمين وشمال تبقى موجب او سالب 4 على ايه؟ على الثلاثه. يبقى دي الاختيار الصح. تمام كده يا باشمهندس؟ ركز لي في الحاجات دي يا باشمهندس. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول ايه؟ بيقول لك اذا كان معيار كاف في 3 وسالب 3 جذر 3 وصفر كل ده بيساوي 1، عايز كام بكام؟ السؤال ده جه في امتحان ثانويه عامه يا اخوان، ركز معايا. انا لو هخرج الكاف بره يبقى لازم تتحط في مقياس عشان ده مجهول، يتفضل معيار اللي جوه 3 وسالب 3 جذر 3 وصفر، كل ده بيساوي 1. طب ما هو يا باشمهندس لو انت ركزت مع احترامي الكامل على ده، ما هو اللي جوه ده متجه وعليه معيار، يبقى انا اقدر اجيبه. تقول لي خلي لي مقياس كاف وحط جذر، هات لي معيار ده، اربع ده يبقى ب9 زائد اربع سالب 3 جذر 3 دي تربيعها 27 زائد ده تربيعه صفر
كل ده بيساوي 1. لو انت حسبت الليله دي على الآلة ب6 تتضرب في ده يبقى 6 في مقياس كاف بيساوي 1. هقسم على ال6 فده يطير مع ده. تقول لي يبقى مقياس الكاف بيساوي سدس. اقول لك تمام. تقول لي يبقى الكاف بكام يا نجم؟ اقول لك 1 على 6. اصحى معايا. تقول لي يبقى دي كده الاجابه بتاعتي الصح. تمام. خليك مصحصح معايا يا باشمهندس. اوعى تفصل. هنا سؤال جميل قوي يا شباب، ركز معايا والله العظيم. اسئله حلوه، اسئله لذيذه، بس محتاجه تركيز ورق وقلم وحل كتير. حلو. بيقول لك اذا كان مديني متجه اسمه الف استغفر الله العظيم 3 وسالب 2 واستغفر العظيم وميم. بيقول لك معيار الف بيساوي جذر 22. امال انت عايز ايه؟ بيقول لي انا عايز ميم اللي جوه دي. بيقول لك ميم بيساوي ايه؟ طب انا لو عايز معيار الف تقول لي كنت هعمل جذر وهربع ده ب9 وهربع ده ب4 وهربع ده يبقى ميم تربيع. طب ما انا معايا المعيار اهو. تقول يبقى الكلام ده بيساوي 22. كده بقت معادله وفيها مجهول واعرف احلها. تقول لي عشان احلها اربع الطرفين. هتشيل ده مع ده يا باشمهندس، هتشيل الجذر. تقول لي يبقى بس اجمع بقى 9 و4 كام؟ 13 زائد ميم تربيع. هشيل برضو جذر من هنا 22 من يعتبر ربعت ايه؟ ربعت الطرفين. فده هيخرج بره. فيبقى ميم تربيع يا باشمهندس بيساوي 22 ناقص 13 يعني 9. فكده انا بقول لك ميم تربيع بتساوي 9. رد عليا وقول لي الميم بكام؟ تقول لي موجب او سالب كام؟ 3. اهي يا عم. موضوع سهل يا باشمهندس، سهل والله ان شاء الله. الورقه بتاع ثانويه عامه مش ورقه سوداء، والله العظيم ورقه بيضه وقشطه زي الفل ان شاء الله بامر الله. هتجري فيها روان، بس لو انت متمرن وحلل كتير والله يا باشمهندس. ركز بقى معايا. حلو. بيقول هنا ايه يا باشمهندس؟ بيقول اذا كان المتجه الف عباره عن سالب 2 وكاف و1. وبقول لك معيار الف ماله يا عم؟ قال لي بيساوي 3. امال انت عايز ايه؟ قال لي عايز كاف. فإما كاف تساوي ايه؟ كاف اللي هي دي طب ما هو مش ده معيار الف؟ اعمل نفس عبيط وبجيب ايه؟ وبجيب معيار الف. اربع ده يبقى 4. هربع ده يبقى كاف تربيع زائد الواحد. الكلام ده بيساوي 3. ما هو معيار الف بيساوي 3 يبقى ده بيساوي 3. تقول له بقى انا لو عايز احل المعادله دي هضطر اربع الطرفين عشان اشيل الجذر. فهيبقى 4 زائد كاف تربيع زائد الواحد. هشيل الجذر تساوي. هنا بقى مفيش جذر فيبقى تربيعها 9. الجنب ده هجمع دي مع دي يا باشمهندس يبقى كاف تربيع زائد 5 تساوي 9. تقول لي يبقى كاف تربيع بتساوي، هطلع دي بره كده يا باشمهندس بعكس الاشاره يبقى 9 ناقص 5 4. تقول لي خد الكاف، اقول لك خد الجذر. تقول لي موجب او سلبي 2 اهي. الله المستعان. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس تاني بيقول اذا كان الف متجه 2 وجذر 2 وجذر 3 فان مركبه الف في اتجاه المحور ص. هو احنا اتفقنا لو انت يا باشمهندس ان المتجه ليه كام مركبه؟ 3. الاولى بنقول عليها المركبه في اتجاه السينات، الثانيه المركبه في اتجاه الصادات، الثالثه المركبه في اتجاه عين. هو بيقول لك انا عايز المركبه في اتجاه محور ص، يعني جذر 2 بس اهي. حلو. طيب ركز معايا يا باشمهندس. السؤال اللي بعد كده بيقول ايه؟ اذا كان المتجه الف يقع في المستوى الاحداثي ص عين فان المتجه الف يمكن ان يكون يقع في المستوى ص عين. تقول لي يبقى السين بصفر. السين بصفر اهو. ادي المتجه صفر وصاد وعين بس كده. زي كانه نقطه برضه والله هي. حلو. طيب بيقول يا باشمهندس ايه؟ بيقول لك المتجه الف اهو المتجه ب اهو. فان 3 الف ناقص 2 ب. يا سلام. وانا الاقي سؤال زي ده هديه. 3 الف ناقص 2 ب والله العظيم هديه. تقول لي 3 الف ادي الف يا عم. تقول اضربها في 3 تبقى 6 وسالب 9 و15 ناقص 2 ب. يبقى انا هضرب الب دي في 2 تبقى سالب 4 وصفر و8 واطرح يابا شغل عادي جدا. 6 سالب 4 يبقى سالب موجب تبقى 10. حلو. سالب 9 ناقص صفر اقول لك يبقى سالب 9 و15 ناقص 8 تقول لي يبقى 7. دور على دي يابا. يبقى 10 وسالب 9 و7. يا سلام. ها الف اهي يا باشمهندس. حلو. تمام.
السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول اذا كان ج بيساوي كذا ود بيساوي كذا 3 أ ناقص 4 د بتساوي ج. طب عايز ايه؟ بيقول لك انا عايز أ. طب يا باشمهندس بص على الجمله اللي هو مديلك، بيقول لك 3 أ ناقص 4 د مالها بتساوي ج، متجه اسمه ج، صح؟ طب هو عايز المتجه مين؟ قال لي المتجه أ. طب ما انا يا باشمهندس لو عايز المتجه أ اطلع دي بره بعكس الاشاره يبقى 3، كاني بحل معادله 3 أ بتساوي ج زائد 4 د. ركز كده بس معايا واتقل، اقول لك يبقى 3 أ تساوي الجيم، تقول لي ما هي قدامك 2 وسالب 3، انت حولت يا عم ولا ايه؟ زائد 4 د، تقول لي 4 في دي مداله ايه؟ اضرب ده كله في 4، تقول لي يبقى 0 و8 و8. اقول لك يبقى 3 أ، ما تتخضش كده، اجمع دول. اجمع السين مع سين، 2 مع ده يبقى 2، حلو، والصاد مع صاد يبقى كام؟ سالب 5 ودي مع دي يبقى ايه؟ 9. طب دي 3 أ وهو عايز أ، اقسم على الثلاثة يا عم، انت مقسمها ليه؟ ما تقسمهاش، اقسم دول على الثلاثة، تقول لي يبقى الأولانية 2 على الثلاثة واللي بعديها 5 على الثلاثة و9 على الثلاثة فيها الثلاثة، يبقى دور على دي، يبقى 2 على الثلاثة 5 على الثلاثة 3، تقول لي يبقى الإجابة بتاعت المتجه أ أهي، هي دي يا باشمهندس، الموضوع سهل. حلو. السؤال اللي بعد كده بيقول اذا كان، يا سبحان الله، أ كذا وب كذا وكان. السؤال ده جه ثانويه عامه والله يا شباب، السؤال الخايب ده جه ثانويه عامه. بص هو قال له ايه؟ قال له انا عايز أ، قال له اسف أ زائد ب زائد ج بتساوي س. خد بالك ما تتخضش لما تشوف س دي خدناها من شويه اللي هي 1 وصفر وصفر. تقول لي بص بيقول لك ايه؟ اذا كان أ اهو، حلو، أ اهو المتجه أ وده المتجه ب، وهو بيدي لك الجمله دي أ زائد ب زائد ج بيساوي س، انا عايز ج. طب ما تيجي نخرج ب وأ بره بعكس الاشاره، تقول لي يبقى ج هتساوي، هو الباشا ده نقدر نكتبه ايه؟ ده نقدر نكتبه 1 وصفر وصفر، انا معيش فيه غير س بواحد. طب ده لو خرج بره يبقى سالب أ، طب استنى ما هي الألف قدامك اهي، ده كده هيخرج، هنكتب ده يبقى سالب 1 و5 وسالب 2، تقول لي ما تغير اشاره، لك ما انا غيرتها اهي قدام المتجه من بره. طب معلش الب هتخرج بره تبقى سالب ب، يبقى سالب ب، يبقى انا هكتب الب هنا اللي هي ايه؟ 3 1 1. لم يابا بالاله، لم بدماغك، مش هتفرق معايا والله. بص يا حاج، سالب في سالب بموجب، تقول يبقى 1 زائد 1 ب2 ناقص 3 سالب 1. لم الصاد سالب 5 0 ناقص 5 سالب 5 سالب 1 تبقى سالب 6. الجيم بقى خش على على عين اسف، صفر سالب في سالب بموجب، يبقى 0 زائد 2 ب2 ناقص 1 تبقى 1. كده انا جبت المتجه ج، بس هو عايزه بدلاله س وصاد وعين، فانا اقدر اكتبه يا عم قبل ما ابص على الاختيارات. دي تبقى سالب 1 س، بس الواحد مش هيكتب سالب 6 صاد، ودي تبقى موجب 1 عين، ودور على دي في الاختيارات يا باشمهندس، سالب س ناقص 6 صاد زائد عين اهي يا عم. ما تأزمش الدنيا، ما تأزمش الدنيا. حلو. بص يا عم السؤال اللي بعد كده بيقول ايه؟ اذا كان ده والله لو جبت عيل فول عداد يا شباب يحلها. حلو وتتحل والله. ما انا بقول لك ايه؟ بيقول لك 2 س زائد 1 و5 وكاف زائد 4 مالها يا عم؟ قال لك بتساوي سالب 1 وصاد تربيع ناقص 4 وس زائد 1. انت عايز ايه طيب؟ بيقول لك س زائد صاد زائد كاف تساوي ايه؟ طب يا عم بالراحه، لو انا عندي ده زمان قالوا لنا يا شباب، يعني لو زوج مرتب يساوي زوج مرتب، س يساوي س وصاد يساوي صاد كده يعني. حلو. فانا اقوم عامل كده يا باشمهندس، عامل كده يا باشمهندس، لو ده بيساوي ده يبقى س هنا بتساوي س هنا، فانا هنا يبقى 2 س زائد 1 اللي هو الاحداث س بيساوي ايه؟ سالب 1. حلو. والصاد هنا بخمسه، والصاد هنا اهي يبقى صاد تربيع ناقص 4 اللي هي دي بتساوي 5. حلو. طب العين هنا اسمها ايه؟ قال لي كاف زائد 4 وهنا س زائد 1. ركز يابا، لو انا جيت بقى اروح احل دي يا باشمهندس هخرج ده بره بعكس الاشاره، فيبقى 2 س بيساوي سالب 1 ناقص 1، تقول لي سالب 2 هقسم على الاثنين يبقى س بكام؟ سالب 1. انا جبت الس يابا، بص انا هكتب مكان الس دي سالب 1. نيجي نروح للصاد دي يا باشمهندس، هتقول لي دي هتخرج بره فيبقى صاد تربيع بتساوي 5 زائد 4 اقول لك 9، تبقى الصاد بيساوي موجب او سالب 3، باخد الجذر. طب حلو يا باشمهندس،
انا السين جبتها، بص السين دي بسالب 1 انا لسه جايبها هناك اهي. تقول لي يبقى ك زائد 4 تساوي سالب 1 1 0. اقول لك طب خرج دي بره تبقى ك بتساوي 4. يبقى لما اجي اقول لك س زائد ص زائد ع تقول لي ليها حاجه من اتنين. لو الصاد اللي هيتحكم فيها الصاد سالب 1 زائد 3 زائد 4 دول على بعض يطلعوا ب6، او سالب 1 ولو الصاد بسالب 3 زائد 4 دول يبقى مجموعهم صفر. يبقى المفروض الإجابة يا إما 6، استنوا كده يا جدعان، يا إما 6 دي بسالب 4، أنا آسف دي بسالب 4 حقك عليا يابا. يبقى سي دي زائد 3 ناقص 4. طب دي يا باشمهندس دي هتبقى سالب 2، دي هتبقى إيه؟ سالب 2 حقك عليا يا عم. ودي يا باشمهندس لو سالب 1 ناقص 3 ناقص 4 دي هتبقى سالب 8. يبقى الإجابة بتاعتي سالب 2 أو سالب 8. تقول لي يبقى المفروض الإجابة بتاعتي تكون د. ماشي يا باشمهندس؟ تمام. ركز يابا السؤال اللي بعد كده بيقول إذا كان لام في المتجه ده بيساوي دول، عايز لام زائد م زائد ن. طب استنى، أنا لسه قايل لك من شوية لو رقم اللام ده يعتبر رقم يا شباب عدد حقيقي مضروب قصاد المتجه. تقول لي طب ما تيجي نلخص ونضربه جوه. اللام في كل ده يبقى سالب 6 لام ولام م و2 لام ن بيساوي دي. نقدر نكتبها ايه؟ نشيل السين والصاد والعين ونكتبها مركبات يبقى 12 و10 وسالب 4. طيب لو قلت لك ساويهم تقول لي ركز معايا تتلات. لو قلت لك سالب 6 لام تساوي دي تساوي ايه؟ تقول لي بص يا باشمهندس المفروض دي تساوي دي يعني بتساوي 12، فانا هقسم على سالب 6. تقول لي يبقى اللام بسالب 2. جبنا اللام يا عم، اللام دي بسالب 2 عشان نريح دماغنا. طيب دي لام في مين؟ ما مضروبه بتساوي 10. طب ما انا لسه جايب اللام بسالب 2 يبقى سالب 2 مين بتساوي 10. يبقى المين هقول لك 10 على سالب 2 سالب 5. نروح نحط دي سالب 5 المين. طيب دي هتبقى 2 لام في ن بتساوي ايه؟ قال لي بتساوي سالب 4. طب ما انا جبت اللام يا حاج بسالب 2 سالب 2 يبقى سالب 4 ن بتساوي سالب 4. اقسم على سالب 4 يبقى النون بواحد. تقول لي يبقى اشيل النون واحط 1 يبقى سالب 2 ناقص 5 زائد 1 دي سالب 6. الاجابه بتاعتها اهي د. صح يا باشمهندس؟ صح يا باشمهندس. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول ايه؟ متجه ا متجه ب متجه ج عايز معيار ا زائد ب زائد ج. انا قلت لك لو عايز معيار مش هينفع نجيب المعيار غير لما اخلص اللي جوه. فانا هعمل ايه الاول حاجه؟ هجيب ا زائد ب زائد ج. ادي الالف قصادي سالب 2 و3 و1، الب 0 و2 وسالب 2، الج 1 وسالب 3 و5. يا عم طب توجع دماغك ليه؟ اجمع س مع س مع س. سالب 2 مع 0 سالب 2 مع دي يبقى سالب 1. و تخش على الصاد 3 و2 5 ناقص 2 و 1 مع سالب 2 اقول لك سالب 1 مع دي تطلع 4. هقول لك انا بقى عايز معيار ا زائد الب زائد يا باشمهندس زائد الج. تقول لي يبقى جاز. هقول لك 1 زائد 4 مربع الاول زائد المربع الثاني زائد المربع ده يبقى 16، فده يطلع معايا جذر 21. تقول لي الاجابه ايه؟ يبقى ده جذر 21. تمام، موضوع سهل. حلو. طيب ايه السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول ايه؟ بيقول لك اذا كان ا زائد ب. بص يا عم بيقول لك ا زائد الب متجه تساوي 2 و3 وسالب 1. مديني ا لوحديها اهي يا حاج 4 1 و0. امال انت عايز ايه؟ بيقول لك انا عايز معيار ب. تقول لي طب هو فين ب؟ استنى يا حاج، لو انا رحت للجمله دي وخرجت الالف دي بره هتقول لي يبقى الب بتساوي المتجه اللي بره ده يفضل زي ما هو 2 و3 وسالب 1. المفروض ا دي هيبقى سالب ا. تقول لي ما تكتب الالف اهو. اقول لك 4 1 و0. ها لو طرحت ده هتقول لي يبقى 2 ناقص 4 اقول لك سالب 2، واقول لك 3 ناقص 1 اقول لك 2، واقول لك سالب 1 ناقص 0 تقول لي سالب 1. انا كده جبت متجه اسمه ايه؟ بس انا عايز معياره يا حاج. تقول لي يبقى ايه؟ مربع س زائد مربع ص زائد مربع ع والليله دي بكام؟ ب3. يبقى الاجابه ب. تمام يا باشمهندس؟ تمام. ركز يا حاج ركز يا حاج. هنا يا شباب بيقول لك ايه؟ اذا كان المتجه ا بيساوي 1
و2 وسالب 4. تمام يا باشا. بيقول لك والمتجه ب عباره عن 1 1 وكاف ناقص 1. تمام. بيقول لك معيار أ زائد الب بيساوي 7. امال انت عايز ايه؟ اللي عايز كاف دي اللي عندي ب. طب انا لو قلت لك حاجه، وانا لو عايز اجيب معيار أ ب أ زائد ب، المفروض الاول اجيب أ زائد ب. طب تعال هنجيب أ زائد الب. هتجمع الألف مع الب يعني س مع س وصاد مع صاد. تقول لي 1 1 2 2 و1 اقول لك 3. والعين بقى مع العين تقول لي سالب 4 تتجمع مع سالب 1 تبقى كاف ناقص 5. تمام تمام. انا دلوقتي قلت لك يا باشمهندس معيار أ زائد الب بيساوي 7 قدامك اهي. لو انا عايز اجيب المعيار بتاع أ زائد ب تقول لي يبقى جاز. ركز. هربع دي يبقى 4 زائد هربع دي ب9 زائد هربع دي يبقى كاف ناقص 5 عليها تربيع. كل ده معيار أ زائد ب اللي هو المفروض بيساوي 7. فانا لما اجي احل معادله زي دي يا باشمهندس عايز اشيل الجذر تقول لي يبقى 4 زائد 9 زائد كاف ناقص 5 عليها تربيع. كده انا ربعت الجنب ده، يبقى لازم اربع الجنب ده يبقى 49. تقول لي طب 4 و9 دي يا باشمهندس، 4 و9 يا باشمهندس دول بكام؟ ب 4 و9 دي يا باشمهندس بكام؟ قال لي دي ب 13. هتطلع بره بعكس الاشاره. فيبقى كاف ناقص 5 عليها تربيع تساوي 49 ناقص 13 تبقى 36. اوعى تقول لي فك القوس يا ناصح. اعمل ايه بقى؟ تاخد جذر الطرفين. تقول لي لو انا خدت جذر الطرفين تقول لي يبقى كاف ناقص 5 تساوي قوس عليه تربيع، فيبقى جذره نفسه. اي حاجه عليها تربيع جذرها نفسها. الف تربيع جذرها الف، ب تربيع جذرها ب، س تربيع جذرها س. تقول لي طب دي هتبقى موجب او سالب 6. فكده اصبح عندي حلين. تقول لي يبقى يا اما كاف ناقص 5 بتساوي 6 يا اما كاف ناقص 5 بتساوي سالب 6. طلع لي دي بره يا باشمهندس. تقول لي يبقى كاف بتساوي 6 زائد 5 اقول لك 11. طلع لي دي بره يبقى كاف بتساوي سالب 6 زائد 5 اقول لك يبقى كاف بتساوي سالب 1. يبقى الحل بتاعي يا اما 11 يا اما سالب 1. يبقى الاختيار بتاعي اللي هو ايه؟ كيم يا باشمهندس. تمام؟ تمام. ركز معايا يا باشمهندس. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول معيار أ زائد الب نقط معيار أ زائد معيار ب. احنا قلنا مع بعض اتفقنا ان ده اصغر من او يساوي. تقول لي يبقى المفروض الاجابه بتاعتي ده. خد بالك ان هم يساووا بعض في حالات خاصه. ان معيار اهو معيار أ زائد ب ومعيار أ زائد معيار ب. الجنب ده يساوي الجنب ده امتى مثلا؟ قال لي الجنب ده يساوي الجنب ده لو واحد فيهم بصفر، يعني لو الألف بصفر والمتجه صفر تقول له ده هيبقى بصفر، فيبقى معيار ب بيساوي معيار ب، أو الب هي اللي بصفر، أو أ وب متوازيين بس في نفس الاتجاه. يعني الاثنين بالموجب في كل احداثياتهم او الاثنين بالسالب في كل احداثياتهم، او يعني المهم يكونوا ايه؟ متوازيين. لسه هنتكلم عن الموضوع ده بعدين يا شباب، التوازي. طيب السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس، اللي بعد كده بيقول اذا كان أ كذا ب كذا فإن أ ب. طب ما أنا عارف يا عم إن أ ب يعني ب ناقص أ. تقول لي تمام. الب عندي يا باشمهندس 4 و2 وسالب 5 ناقص الألف تقول لي يبقى سالب 2 وصفر و3. تقول لي يبقى أ ب متجه يساوي. اطرح بقى يا باشمهندس دي سالب 2 تقول لي يبقى سالب سالب بموجب، فأنا أقول لك 4 زائد 2 تقول لي 6. طيب 2 ناقص صفر تقول لي يبقى 2. طيب سالب 3 سالب 5 ناقص 3 اقول لك سالب 8. يبقى المفروض المتجه ده يطلع 6 و2 وسالب ايه؟ 8. ماشي يا عم؟ ماشي يا سيدي. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول لك اذا كانت ج منتصف أ ب. ج منتصف ايه؟ أ ب. وكان أ ج بيساوي كذا. طب استنى، هو انا لو رسمت قطعه مستقيمه ورحت حاطط ج منتصف أ ب، ادي أ وادي ب، وكان المتجه أ ج، المتجه أ ج بيساوي كذا، يبقى المتجه ج ب. تقول لي يبقى المتجه ج بيساوي 3 وسالب 2 و5. ايه ده يا عم؟ والله ما هو يا باشمهندس ركز معايا. المتجهين هو قال ج ب، بص أ ج وج ب تقول لي دول متجهين متوازيين في نفس الاتجاه.
صح كده؟ دي بتساوي دي، يبقى ليهم نفس ايه؟ الاحداثيات بتاعتي. ماشي يا باشمهندس؟ ماشي يا باشمهندس. حلو الكلام؟ حلو الكلام. طب هنا بالسؤال ده بقى يا باشمهندس بيقول لك ايه؟ اذا كان ا ب، بص يا باشمهندس بيقول ايه؟ ا ب بيساوي 1 1 1 وب متجه اهو، عايز متجه ا. طب انا لو قلت لك فك لي ا ب تبقى ايه؟ ب صح كده؟ ناقص ا تساوي الكلام ده يعني 1 1 1. طيب انا عايز ا، تقول لي طب انا هقول لك على حاجه، لو انا خرجت ب بره او انا رحت مخرج ا ورحت مدخل ده بدلها، عادي يا عم. بص لو دي راحت ودي جت، تقول لي هتبقى المتجه ب ناقص المتجه اللي هو مديهولي اللي هو ا ب ده اللي هو المفروض 1 1 1 بيساوي المتجه ايه يا باشمهندس؟ المتجه ا. طب انا معايا ب يا باشمهندس 0 1 و3 ناقص 1 1 و1 يطلع بيساوي المتجه ا. تقول لي يبقى المتجه ا يساوي 0 ناقص 1 اقول لك سالب 1 1 ناقص 1 اقول لك 0 و3 ناقص 1 اقول لك 2 يبقى المفروض سالب 1 وصفر و2 يعني ده يا باشمهندس. في مشكله عندي؟ ده انا كده جبت لك المتجه ايه؟ المتجه ا. حلو. طب السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول اذا كان ا كذا وب كذا عايز معيار ا ب. طب انا معايا المتجه ا عباره عن 2 و3 جذر 3 وهي يا باشمهندس صفر، والب عباره عن 4 و2 جذر 3 وركز معايا وجذر 6. ا ب لوحدها تساوي ايه من غير معيار؟ تقول لي يبقى ب ناقص ا. فب ناقص ا تقول لي يبقى الب اللي هي 4 و2 جذر 3 وجذر 6. اقول لك ناقص ا اللي هي 2 و3 جذر 3 اقول لك وصفر. تمام. تقول لي يبقى ا ب تساوي 4 ناقص 2 تقول لي 2. طب 2 جذر 3 ناقص 3 جذر 3 اقول لك يبقى سالب جذر 3 وجذر 6 ناقص 0 اقول لك يبقى جذر 6. طب انا عايز معيارها بقى يا باشمهندس، قول لي معيار ا ب يساوي، اقول لك جذر مربع ده ب4، طب مربع ده ب3، طب مربع ده بكام؟ ب6 يبقى جذر 13. يبقى جذر 13 يبقى المفروض تكون دي. ماشي كده يا باشمهندس؟ تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول ا ب كذا، مديك منتجه اسمه ا ب ومنتجه ب ج، بيقول لك انا عايز معيار ا ج تربيع. طب انا لو قلت لك بعد اذنك ا ج ينفع تتفك؟ تتفك ايه؟ ا ب زائد ب ج. طب ما انا معايا ا ب اهي يا باشمهندس اهي، المتجه 2 س زائد 3 ص زائد ع. تقول لي 2 س زائد 3 ص زائد 2 ع يعني 2 و3 و1 زائد. طب الب ج ما قدامك اهي يا باشمهندس اهي يا باشمهندس 3 س زائد ع، تقول لي يبقى الس ب3 والصاد بصفر والعين ب1. فلما اجي اقول لك انا عايز ا ج متجه يساوي، اجمع دول يا باشمهندس 2 و3 اقول لك 5 و3 و2. طب انا لو عايز معيار ا ج يا باشمهندس اقول لي يبقى جذر اربع دي 25 زائد التسعه زائد 4 فدي تطلع جذر 38. طب انا عايز ايه بقى؟ معيار ا ج بس عليها تربيع، تقول لي مربع ده ب 38. تقول لي هي يا باشمهندس ركز يا عم، يبقى دي معيار ا ج. طب انا لو حطيت لك عليها يا باشمهندس على دي تربيع وعلى دي تربيع، تقول لي يبقى معيار ا ج عليها تربيع، اقول لك دي تربيع هيبقى 38. ايه هي دي؟ ماشي؟ تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول إذا كان أ كذا وب كذا حيث ك تنتمي لصاد المجمع وكان معيار أ ب ب7 عايز قيمة ك. هو أنا يا باشمهندس لو عايز أجيب اللي جوه المعيار ده اللي هو أ ب، قلنا بنجيب إيه؟ ب ناقص أ، ما هو أ ب بيساوي ب ناقص أ. فأنا معايا الب يا باشمهندس صفر وكاف و3 ناقص الألف يا باشمهندس اللي هي سالب 2 و4 و6. تقول لي يبقى ا ب متجه يساوي، لو طرحت دي ناقص دي سالب في سالب بموجب يبقى صفر زائد 2 ب2 وتبقى ك ناقص 4 واقول لك دي 3 ناقص 6 تقول لي يبقى سالب 3. طب انا مدي لك معيار ا ب بص كده بيساوي كام؟ بيساوي 7. تقول لي وانا لو عايز اجيب معيار تقول لي يبقى هعمل جذر هربع ده يبقى 4 هربع ده يبقى ك ناقص 4 عليها تربيع. اوعى تقول لي ربع ده لوحده ده لوحده، غلط.
حلو، زائد اربع ده يا باشمهندس يبقى 9. الكلام ده كله قال لك بيساوي كام؟ 7. فانا لو جيت قلت لك لمها لي شويه تقول لي يبقى هعمل جذر 4 و9 13 زائد كاف ناقص 4 عليها تربيع، كل ده بيساوي 7. طب ما تيجي نخلص من الجذر، تقول لي ربع الطرفين، اقول لك يبقى 13 زائد كاف ناقص 4 عليها تربيع بتساوي 7. طب ما تطلع، لا 49، انا اسف يا جماعه هربع ده، هطلع دي بره يا باشمهندس، هتلاقي كاف ناقص 4 اللي عليها تربيع بتساوي 49 ناقص 13 تبقى 36. طب خد الجذر يبقى كاف ناقص 4 تساوي موجب او سالب 6. فيبقى عندي حلين، يا اما كاف ناقص 4 ب6 يا اما كاف ناقص 4 بتساوي سالب 6. طب طلع دي بره اقول لك يبقى كاف بتساوي 6 زائد 4 10. طب طلع دي بره اقول لك يبقى كاف بتساوي سالب 6 زائد 4 تبقى سالب 2. يبقى الكاف المفروض 10 وسالب 2. بس خد بالك ان هو قال لك ايه؟ كاف تنتمي لصاد الموجب، يعني عدد صحيح موجب، فتبقى 10 بس، يعني سالب 2 مش معايا، يبقى المفروض الاجابه 10. طيب السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس ركز معايا كده، بيقول في امتحان ثانويه عامه، بيقول له اذا كان، دي جت في امتحان 21، بيقول له اذا كان ا زائد ب ج بيساوي الكلام ده، حيث ا اهي. طب ما انا اقدر اطلع ب ج. طب هو عايز ايه؟ بص هو عايز المتجه ج لوحده بيساوي ايه؟ طيب تيجي نفرط الجمله دي ونخلص خبطه واحده. ا زائد ب ج بتساوي، مديها له 4 س زائد 12 ص زائد 9 ايه؟ تقول لي يعني 4 و12 و9. لو انا قلت لك فك لي ب ج، بص ا زائد ب ج تبقى ج ناقص الب، صح؟ تبقى 4 و12 و9. تمام، وانا عايز من الهلمه دي مين؟ عايز من الهلمه دي ج. هو قال لك انا عايز المتجه ج، تقول لي هطلع ا بره وب بره بس بعكس الاشاره، فاقول لك ج تساوي، هكتب اللي بره زي ما هو 4 و12 و9. الب هتبقى بالسالب تخرج بره بالموجب، وتعالى لي الب اهي يا باشمهندس اهي 4 وسالب 2 و1. الالف دي هتخرج بس بعكس الاشاره يعني بسالب، واقوم عامل كده، والالف تبقى اهي فين اهي يا عم، تبقى 0 وسالب 1 و3. فلما اجي اقول لك طلع لي المتجه ج 4 زائد 4 8 ناقص 0 ب 8 و12 زائد سالب 2 10 زائد 1 11 و9 زائد 1 10 ناقص 3 اقول لك 7، يعني 8 و11 و7، يعني اقدر اقولها 8 س زائد 11 ص زائد 7 ع. تقول لي يعني تبقى الاجابه بتاعتي ايه؟ ب. تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس، بيقول إذا كانت د نقطة تقاطع متوسطات المثلث أ ب ج، فإن د أ زائد د ب زائد د ج تساوي نقط. أقول لك على حاجة، دول بواو اللي هو المتجه الصفري اللي هو ينفع يتكتب كده. ليه يا مستر؟ قال لي يا حبيبي أنا لو فكيت دي هتبقى أ ناقص د زائد لو فكيت دي تبقى ب ناقص د، لو فكيت دي يا باشمهندس تبقى ج ناقص د. حلو، تقول لي طيب يبقى ا زائد الب زائد الج، صح؟ ا زائد الب زائد الج ناقص 3 د، صح كده؟ طب ما انا عارف ان الثلاثه دول، بص كده، لو قسمتهم على الثلاثه، يا جماعه ا وب وج وقسمتها على الثلاثه يديني نقطه تقاطع ايه؟ المتوسطات، صح ولا غلط؟ طيب بص معايا، ا زائد ب زائد ج، بس ركز معايا، انا هنا بقى هعمل عكس، هقول لك ايه؟ الدال دي نقطه تقاطع المتوسطات، يعني ينفع اكتبها ا زائد ب زائد ج بس على الثلاثه، صح؟ طب ما الثلاثه تطير مع الثلاثه، يبقى كاني بقول لك ا زائد ب زائد ج ناقص ا زائد ب زائد ج، فتقول لي اي حاجه ناقص نفسها تطلع ايه؟ صفر، يعني المتجه الصفري اللي هو المتجه واو. تمام يا باشمهندس؟ بدل ما افك لك دي فكيت لك دي بصراحه. ماشي يابا؟ ماشي يابا. حلو؟ تعال، بيقول ايه يا باشمهندس؟ بيقول اذا كان ا متجه غير صفري، الله ينور، كاف تنتمي لح، ماشي، معيار 5 ناقص كاف
في معيار ألف. طب حلو أوي. أصغر من معيار 2000. عايز إيه يا عم؟ قال لي عايز الكاف أكبر منه ولا أصغر منه؟ واحدة من الأربعة دول. طب يا باشمهندس ما إحنا لسه من شوية صغننين قلنا دي تنفع تخرج بره المعيار بس في مقياس، يبقى 5 ناقص كاف بس في مقياس، ويتفضل لي معيار ألف أصغر من الاتنين تخرج بره يا باشمهندس ويتفضل لي معيار ألف. صح يا باشمهندس؟ طب يا باشمهندس أنا أقدر أطير معيار ألف مع معيار ألف، فيتفضل لي مقياس 5 ناقص كاف. في المقياس ينفع يتكتب كاف ناقص 5 أصغر من 2. لما تيجي تحل متباينة مقياس زي دي خد بالك القانون ده، لو مقياس كاف أصغر من ألف تقول لي برفع المقياس وبقول كاف أصغر من ألف وأكبر من سالب ألف. اثبت على القانون ده. تقول لي طب بص يا باشمهندس هنا المقياس ده اصغر من 2، تقول لي يبقى كاف ناقص 5 اصغر من 2 اكبر من سالب 2. وهروح اعمل ايه يا باشمهندس؟ هطلع الخمسه يمين وشمال، فيبقى كاف اكبر من سالب 2 زائد 5 تقول لي ب 3. 2 زائد 5 اقول لك 7. يبقى كاف ما بين 3 و7 يعني تنتمي للفتره من 3 ل 7 لو جابها لك فتره، وقال لك تنتمي لح اهي دي او دي صح، فانا هختار دي اللي موجوده معايا في الاختيارات. ماشي يا باشمهندس؟ تمام. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول اذا كان معيار ألف بيساوي 3 بيقول كاف أصغر من أو يساوي 2 أكبر من أو تساوي 0. طب ده معناه إن كاف تنتمي للفترة من سالب 1، تنتمي الفترة من سالب 1 ل 2 صح كده؟ والبابين مقفولين. لو كاف تنتمي للفترة دي، وأنا لو عايز أفك دي معيار كاف ألف، ركز معايا كده، دي ممكن تتفك مقياس كاف في معيار ألف صح يابا؟ معيار ألف موجود معايا ب3 لا تغيير فيه أهو يا باشمهندس ده ب3. طب مقياس كاف أقول لك استنى، لو كاف تنتمي فترة عدد سالب وموجب يبقى مقياس الكاف قال لي المقياس يعني موجب، يبقى ما ينفعش يبدأ من السالب، يبقى يبدأ من الصفر لحد أكبر عدد هنا اللي هو الاتنين قصادي، يبقى مقياس الكاف الفترة بتاعته من صفر لحد 2. تقول لي طب والسالب 1 ده؟ أقول لك ما لو حطيت سالب 1 في مقياس يبقى 1 وكده كده الواحد جوه الفترة صح؟ صح. تقول لي طيب يبقى أنا لو شلت مقياس الكاف أحط بدلها الفترة من صفر ل 2. لو ضربت الصفر و2 في الثلاثة اللي هي معيار ألف تقول لي 3 في دي تدي صفر و3 في 2 ب6، يبقى الليله دي تنتمي الفتره من صفر لحد 6 اهي يا باشمهندس. تمام يا نجم؟ تمام. السؤال اللي بعد كده تعالى يا باشمهندس بيقول اذا كان المتجه واو ب شرط. طب استنى، الواو دي عارفينها اللي هي نقطه اصل اللي هي صفر وصفر وصفر. ب شرطه دي اللي متشعلقه فوق دي اللي هي المفروض تبقى بالنسبه لي واو ب شرطه، يعني من واو ليه؟ للنقطه دي. تقول لي طب ما هو ده كده متجه الموضع بتاع النقطه دي يعني 3 و4 و5، امال انت عايز ايه؟ قال لي فان المتجه ب شرطه ج. طب انا كده عرفت ايه يا شباب؟ عرفت احداثيات. ركز كده انا هشيل ايه الكلام ده كده عشان يبان. انا كده عرفت احداثيات النقطه ب شرطه اللي فوق دي اللي هي 3 و4 و5، يبقى السين ب3 والصاد ب4 والعين بكام؟ ب5 صح؟ طيب انا عايز ب شرطه ج. طب ب شرطه خلاص، الجيم دي موجوده على محور ايه؟ السينات صح؟ على السينات تبقى 3 وصفر وصفر تمام؟ فانا لما اقول لك انا عايز المتجه ب شرطه ج تقول لي يبقى بيساوي ج ناقص ب شرطه. طب الجيم عندك ايه يا باشمهندس؟ 3 وصفر وصفر ناقص البي شرطه اللي متشعلقه فوق دي تقول لي 3 و4 و5. فلما اجي اقول لك ده ناقص ده يا باشمهندس تقول لي يبقى 3 ناقص 3 صفر، وصفر ناقص 4 سالب 4، وصفر ناقص 5 سالب 5، يبقى صفر سالب 4 سالب 5، صفر سالب 4 سالب 5 اهي يا باشمهندس. حلو كده؟ خد بالك ان كده ده منتهى الموضع اللي انا كنت بتكلم عليه بنقطه ب شرط، لانه بدأ من عند نقطه ايه؟ الاصل يا عم. ماشي؟ ماشي. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس بيقول في الشكل المقابل ده أ ب ج واو أ شرطة ب شرطة ج شرطة شرطة متوازي مستطيلات. كتر خير. مديني أ دي اللي هي 4
وصفر وصفر. ألف دي على محور س يبقى س ب4. طيب ج على ص اللي هنا صفر وتسعة وصفر يبقى دي كده ب9. تقول لي ده شرطة، ده شرطة على محور عين اهي اللي هي صفر وصفر وسبعة، يقول لي يبقى الارتفاع ده ب7. عايز معيار ألف ج شرطة. طب تعال نجيب الألف الأول. الألف متشعلقة فين؟ نشوفها كده، ده على السينات. تقول لي يبقى 4 وصفر وصفر. طب ج شرطة فين؟ ج شرطة فين؟ ج شرطة فين؟ أهي دي فين؟ مستوى ص عين. يبقى ص ب9 والعين ب7، يبقى المفروض صفر وتسعة وسبعة. دي ج شرطة. فلما اقول لك هات لي المتجه ألف ج شرطة، تقول لي ج شرطة ناقص ألف. فأنت هتطرح ده ناقص ده، صفر ناقص 4 أقول لك -4، 9 ناقص صفر أقول لك 9، و7 ناقص صفر أقول لك 7. تقول لي هات بقى معياره، أقول لك معيار ألف ج شرطة يساوي جذر 16 زائد 9 تربيع حوالي 80 زائد 49. تاني احسبها، دول 65 65 يعني 140 146، يبقى جذر 146. يعني المفروض الإجابة بتاعتي هتبقى ج. أهو يا باشمهندس معيار. حلو حلو. بص يا جماعة معايا، المسألة دي بيقول إيه؟ راسم لي سداسي في نقطة من رؤوسه أهي عند نقطة الأصل، وراسم لي خط من هنا طالع من عند نقطة ألف على محور السينات، وطالع بعمود كده من عند مين؟ بيقول إيه؟ ألف ب ج د ه واو سداسي منتظم طول ضلعه ب2، يبقى ده ب2 وده ب2 ده ب2 ده ب2 ده ب2 ده ب2، كل الأضلاع سداسي منتظم. بيقول مرسوم في المستوى حلو س ص، بس ايه؟ قال لك نون لا تنتمي لس مستوى س ص، بس مسقط نون على مستوى س ص هو مين؟ وعامل لك زاويه قايمه. طب حلو قوي. بص يا معلم، لو ده سداسي منتظم وكل اضلاعه ب2، يعني واو الف دي بتساوي 2. الاقطار دي كده بتقسم الايه؟ السداسي المنتظم 6 مثلثات مساويه الاضلاع، يعني دي ب2 ودي ب2. انا يهمني دي بصراحه. وعايز ايه؟ يقول لك انا عايز المتجه الف نون ده. تقول لي الف سهله، الف موجوده على محور سينات يعني 2 وصفر وصفر. الف احتسابها 2 وصفر وصفر. انا عشان اطلع لنون هو اداني طول نون الف. نون الف ده كده اداهوني ب 3 سم، وانا معايا دي ب2. تعرف تجيب طول ميم نون؟ اعرف اجيب طول ميم نون بنظريه فيثاغورس. ده يبقى ضلع، يبقى هربع ده، دي 9 ناقص تربيع دي تبقى 4، يبقى جذر 5. يبقى طول ده بجذر ايه؟ 5. فانا عشان اعرف احداثيات النون، ركز معايا يا جماعه، لازم اجيب س وصاد وعين. انا كده يعتبر جبت العين بتاعتها جذر 5 بتاعت النون. طيب السين، بص المفروض النقطه دي السين بتاعتها هي نفس السين بتاعت دي كده، صح بقى؟ السين بتاعتي لو انا نزلت كده انا نصفت ده وده، قلنا ب2، الضلع ده ب2، يبقى ده 1 وده 1. ده 1، ده كده جبت س. فاضل الصاد. طب انا الصاد ده بكام؟ تقول لي ما انا عارف ان دي ب2 ودي زاويه قايمه وده ب1. تعرف تجيب له طول ده؟ الزاويه دي ب60 يا جماعه اللي جوه المثلث الصغير ده. الضلع اللي في وش 60 بيبقى نفس الضلع ده، لان المثلث ده 30 60، فيبقى ده في وش 30 وده في وش 60، ده هيبقى جذر 3 اللي هو ميم مثلا، ميم كاف مثلا. تقول لي يبقى انا كده بقى معايا الصاد بجذر 3، يبقى دي احداثيات نون. يبقى انا كده بقى معايا يا شباب احداثيات النون بتاعتي هتبقى 1 وجذر 3 وجذر 5. حلو. تقول لي طيب ومعايا الالف احداثياتها دي سهله قوي على الرسم. تقول لي يبقى 2 وصفر وصفر. فانا عايز المتجه الف نون. تقول لي المتجه الف نون يعني ناقص الف، يعني ده ناقص ده. حلو. 1 ناقص 2 تقول لي -1 وجذر 3 وجذر 5، صح كده؟ يعني ينفع اقوله سالب س زائد جذر 3 ص زائد جذر 5 ايه؟ عين. تمام كده يا باشمهندس؟ تمام. حلو. السؤال اللي بعد كده يا باشمهندس، استنى كده احنا ما عدتناش الاختيارات. يبقى اهي هتبقى الاجابه بتاعتي اللي هي يا باشمهندس الاجابه ج اللي هو المتجه الف نون. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول اذا كانت الف 3 و2 و5 نقطه في الفراغ مسقطها على س ص هو ب،
مسقطها على س ص. طب ما مسقط النقطة على س ص هو ب، يعني ب دي إحداثيات هي بص، تبقى 3 و2 وصفر. ده مسقطها على س ص بتبقى ع بتاعتها بصفر. طب مسقطها على مستوى س ع هو ج. تقول لي طالما دي مسقطها ج على س ع، طب مسقطها على س ع تقول لي يبقى 3 وصفر و5. تقول لي يبقى دي ب، اهي ب يا عم اللي هي 3 و2 وصفر، وجيم يا عم اللي هي 3 وصفر و5. عايز ايه بقى؟ يقول لي فإن المتجه ب ج يساوي ايه؟ المتجه ب ج يعني ج ناقص ب. تقول لي ده ناقص ده، اقول لك صفر وسالب 2 و5. ده المتجه ب ج يا باشمهندس. اللي انا اقدر اكتبه صفر س مش هيتكتب، سالب 2 ص زائد 5 ايه عين. سالب 2 ص زائد 5 عين، سالب 2 ص سالب 2 ص زائد 5 عين. اهي دي ج، بس دي سالب 2 ص زائد 5 ايه عين يا جماعه، معلش تطلع سالب 2 ص زائد ايه 5 عين. كده يا باشمهندس احنا تمينا المتجهات. لسه بقى فيها حوارات تانية هنكملها في فيديوهات جايه، واشوفك على خير ويا رب اكون افدتكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.